السلام عليكم ورحمة الله. كيف الحال شباب؟ اليوم في معنا فورد تورس 2018 4 سلندر تيربو. الزبون يشتكي من تفتفة بالسيارة قوية كتير، فنشغل السيارة ووريكم التفتفة اللي فيها. يمكن واضح الصوت حتى. شايفين هو التفتفة اللي فيها. نجي هنا شباب، ندخل على كمبيوتر الماكينة. نقرا الأعطال. طبعا اللمبة مو شغالة، ليش ما بعرف، يمكن مخبينا ولا شي، ما بعرف. هذا الكويل مش كويل، ايه هذا مطالع لبرا، انا طلعته، ولكن في هذا الكود مسفير ديدكت ان سلندر 1. بالفورد في عندنا اللي هو الباور بالانس، نشوف فيه البساتم مثلا انه في شي ولا شي، نشوف المسفير كيف وين. مثل ما شايفين شباب، سلندر 1 3 و4 و2، وعنا هنا المسفير بال1. شايفين كيف هذا نازل؟ فقبل ما نفكفك ونفحص اي شيء، في عنا كمان شيء اسمه relative compression بسيارات فورد فينا نعمله. فندخل لجوا مشان ما نعمل شيء مثلا نقعد نفكفك على الفاضي ولا شيء. طفي السيارة، خلي السويتش مفتوح. نيجي هنا ندخل على relative compression. هنا يقول لك حط الجلنط ومدري ايش. اوكي، بعدين هنا يقول لك فولي بريس اكسلريتر، بدك ادعس على حقة البنزين للاخر. هلا بيقول لك هون دق سلف، مثل مو شايفين. اذا سامعين شباب صوت الدقة، صوت الدقة مو طبيعي. شوفوا عطانا هلا هنا السلندر 1 ضغط فيه في مشكلة، قال لك فولت. حلو، ولكن بعد هذا الشي كمان رح فك الكويل والبوجي ونقيس الضغط كمان بالساعة مشان نأكد هذا العطل انه مشكلتنا في الماكينة. حلو، خلونا نكمل الفحص ونشوف. الآن شباب فكيت هذا البوجي اللي هنا وحطيت مكانه الساعة، وهلا بدق سلف ونشوف الضغط هنا شو الضغط اللي بيطلع. ومثل ما فحصنا احنا بالكمبيوتر اللي باين انه ما في ضغط، فمندق سلف ونشوف. طبعا انا فصلت افياش الكويلات، مو مشكلة يعني. هذا بندق، خلاص يكفي. وهنا عندكم المعلم ساجد تبع المخرطة كمان جاي كمان بشوف ماكينة. فالمهم شباب شايفين ما في اي ضغط ابدا، البستم هذا في مشكلة مودع. وكمان لحتى نشوف المشكلة كمان بزيادة لحاول انه نركب الكاميرا هنا جوا ونشوف اللي اذا بيبان شي بوريكم. ولكن خلاص هنا في مشكلة عندنا ميكانيكية داخل الماكينة، ولازم هي الماكينة تفتك. فاما حتكون مشكلة بالراس او حتكون بالبساتين،
وفينا نتأكد كمان أكثر، يعني فيني لسه في عندي ساعة الضغط هاي الساعة ممكن مثلا نعرف انه التنسيم هل هو بيروح بالاكزوز عند بلف البلو في الاكزوز او بلو في الانتيك او الشمبر، ولكن انا يعني ما راح ضيع وقت زيادة، بس هحاول انه ندخل الكاميرا فيها ونشوف هل بيبان شيء او لا، ونستشير الزبون هل هو يحب يصلح او لا. ولكن حبيت اني افيدكم بشي بالفيديو، وخلوني نكمل اول شي نشوف الكاميرا ونشوف اذا بين شي نتابع الفيديو فيها. الان شباب مثل ما تشوفوا شايفين هذا الشخط الكبير، هذا بنفس الغرفة البستنج، شوفوا شايفين رايح فيها هذا الشمبر، هذا مشخط هنا، شايفين الاماكن التشخيط، وكمان البستم مليان زيت. هلا اوريكم الكاميرا الثانية. شوفوا شباب البستم مليان زيت، وشايفين مكان التشخيط والضروب. شوفوا هنا اكثر شيء هنا. المهم هاي السيارة فيها الماكينة لازم تنفك وتنفرط وينعمل لها توضيب من اول وجديد، فمنشوف الزبون اذا وافق يشتغلها بنشتغلها ونعمل لها فيديو تاني عن توضيبها، واذا ما وافق نحن المهم انه عملنا التشخيص وشخصنا السيارة صح. اذا عجبكم الفيديو شباب يا ليت تشتركوا بالقناة، واللي عنده اي استفسار ممكن يخليه في التعليقات. شكرا لمشاهدتك للفيديو.